انا personnellement نشوفو le même parce que كيما عندي les messages اللي يلحقوني في les réseaux sociaux ولا نشوفهم في les commentaires، كيما كي نخرج برا نتلاقى الناس وتقول لي la même chose à chaque fois، كيما كي ندير spectacle الناس تجي تشوفني، donc c'est le même public pour moi. نحكي على روحي انا، واحد اخر ما على باليش كيفاش، mais انا نشوفها بلي c'est le même public يعني les deux côtés. Après على ال rap algérien الى مهمش ولا، انا pour moi نشوف le rap algérien راه مليح، راهو بدا اللي راهو يخدم او يلقى، donc لازم يصبر برك شوية وما يكونش مقلق وما يروحش في طريق اللي باش يزرب برك باش يبان ويولو عنده بزاف كيما نقولوا les occasions وين يخدم وكاع ويدير حاجات اللي يندم عليهم plus tard. Donc يصبر برك شوية ويخدم يقدر يلحق ان شاء الله.